ننبه على أمرين يتعلقان بهذا المد. أما الأمر الأول، يستثنى من مد العوض ما لو كان تنوين النصب على هاء التأنيث. نحن نعلم عندنا في لغة العرب شيء اسمه هاء التأنيث، هي هاء تلحق الأسماء في لغة العرب، تكون في الوصل تاء وفي الوقف هاء. يعني مثلا وشجرة تخرج من طور سيناء، وشجرة لو وقفت عليها ماذا أقول؟ وشجرة، مع أنها مختومة بتنوين نصب، لا أقول وشجرة مثلا. انتبهنا؟ إذا يستثنى من تنوين من مد العوض ما لو كان مد العوض على هاء تأنيث. جنة، جنة ونعيمة، جنة لو وقفنا عليها جنة، مع أن آخرها تنوين نصب، أحذف التنوين وأقلب التاء إلى هاء وأقف بهاء ساكنة، جنة، ولا أقول جنة مثلا. هذا التنبيه الذي قلته نراه على اللوحة التالية، وهو تنبيه ضروري لا بد منه في مد العوض. نرى على اللوحة التنبيه الأول: لا يعوض عن تنوين النصب بألف إذا كان على هاء تأنيث، يعني إذا كان التنوين على هاء تأنيث، بل يحذف التنوين ويوقف على هاء التأنيث بالسكون. نحو، نرى الأمثلة أمامنا: وشجرة يوقف عليها وشجرة، وشجرة مع أن آخرها هاء تأنيث، نحذف التنوين ونقلب التاء هاء. كذلك الأمر بالنسبة إلى المثال الذي نراه في أسفل اللوحة: جنة يوقف عليها جنة، نحذف تنوين النصب ونحول التاء إلى هاء ونقف على هاء ساكنة. فلينتبه إلى هذا الأمر. ننبه على أمر ثاني: عندنا بعض الكلمات التي فيها تنوين نصب في القرآن العظيم قبلها ألف، يعني مثل كلمة ماء، ألف ثم همزة نراها في المصحف على السطر، وهي التي اخترع لها الخليل بن أحمد صورة، لم يكن لها صورة في الخط، ونرى فوق الهمزة تنوين النصب. فكيف أقف عليها؟ أحذف التنوين وأعوض عنه بألف، فيصير النطق ألف قبل الهمزة وألف بعد الهمزة، هكذا: وأنزل من السماء ماء، ماء، فصارت الهمزة قبلها ألف، هذا مد متصل سيأتي معنا، وبعدها ألف. هذه الألف لا يقولن قائل ليست موجودة في الخط. لماذا ليست موجودة في الخط؟ لأن العرب لم تكن تجمع في الخط بين ألفين أو واوين أو ياءين، فهذا منطوق لا بد منه، مع أنه مخالف، مو مخالف يعني فيه زيادة الألف والتعويض عن تنوين النصب، ليس له صورة في الخط. وهذا إجماع من كل القراء، لا علاقة له لا بحفص ولا بورش ولا بحد. كل القراء مطلقا يقفون على ماء، ماء، وهذا المد مد عوض. إنا أنشأناهن إنشاء، نقف عليها إنشاء. فالمد الذي قبل الهمزة متصل، والذي بعد الهمزة مد عوض. قد يقولن قائل: إن شاء، أليس هذا همز ممدود؟ وأنت منذ قليل قلت إن البدل كل همز ممدود، لماذا نقول مد عوض ولا نقول مد بدل؟ لا نقول مد بدل لأن هذه الألف عارضة، ليست في الوصل وفي الوقف. هذه الألف فقط في حالة الوقف مبدلة عن تنوين، فهو مد عوض. أضف إلى أن ورشا الذي، يعني لو الآن مضطرين نتكلم عن ورش، أضف أن ورشا الذي يمد البدل 4 و6 لما يقف على هذه ما يقول ما، لا يفعل هذا ورش.
بل يقف عليها حركتين كبقية القراء، مما يدل على أنها حتى عند ورش الذي يمد البدل هي عنده مد عوض بمقدار حركتين. ما قلته نراه على اللوحة الثانية التي تبين لنا التنبيه الثاني. نرى على اللوحة التنبيه الثاني: تقف العرب على ماء ماء. انظروا كيف كتبت لكم الألف بالأحمر حتى نبين بأنها زائدة على الرسم، بألف بعد الهمزة، ولكنهم لا يكتبونها. لماذا؟ لأنهم لا يجمعون في الخط بين ألفين متجاورتين. وكذلك يقفون على كل ما شابه ذلك، نحو إن شاء يوقف عليها إن شاء. لاحظتم الألف التي كتبناها بالأحمر لأنها زائدة على الرسم. انظروا العبارة الأخيرة: وهذا المد هو من قبيل مد العوض. هذا المد من قبيل مد العوض وليس مد بدل. لماذا؟ لأن ألفه عارضة بسبب الوقف. وكذلك الوقف على شيئا. كيف نقف على شيئا؟ شيئا شيئا، ونسمي هذا المد أيضا مد عوض كما ذكرت لكم. هذا هو مد العوض وما يتعلق به، وهو المد الثالث من المدود التسعة التي لا غنى لقارئ القرآن عن معرفتها.